اخواني شفتوا الريشه ذي؟ قسما بالله انها تحركت قبل شوي ورب الكعبه. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. مغامره بيت الشيطان هذه يا اخوان. الله يستر الله يستر. بسم الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا اخوان. من انس وجان. لا ايش دخل الانس؟ بسم الله. وانا حسبنا في واحد واقف قسما بالله. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن. سمعتوا؟ والله العظيم ما طلع صوت ابن 60 كلب. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. إيش هذا؟ أقسم بالله هذه جديدة والله يا أخواني هذه جديدة. بسم الله الرحمن الرحيم. إيش هذا؟ هذا مويه. بسم الله الرحمن الرحيم. ايش هذا؟ ليكون سحر. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. حسبي الله ونعم الوكيل فيك إذا أنت جن. حسبي الله ونعم الوكيل فيك إذا كنت خادم سحر. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. سحبت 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 سحبت. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله.